محافظة البصرة استلمت كل مبالغها التي أقرت في موازنة 21 ودرعات منجزة للشركات العاملة في محافظة البصرة قد تصل إلى 400 مليار فوق هذه الدرعات مسجلة في وزارة التخطيط. نأمل أنه تكون هذه من ضمن المبالغ التي ستخصص في موازنة 22. جداول الأعمال وإنجاز العمل في محافظة البصرة أعلى من ما موجود بالموازنة. يعني اليوم محافظة البصرة ممكن أن يصل أعمالها والدرعات المنجزة التي ذهبت إلى وزارة التخطيط فوق المبلغ الذي سلم للبصرة. البصرة استلمت تقريبا 1,200,000,000 لأعمال منجزة بال21. الأعمال المنجزة فعليا تصل إلى تقريبا 1,600,000,000. يعني الآن ممكن عندنا درعات منجزة 400 مليار فوق الجدول المخصص بال21. لذلك هو صرح بهذا التصريح وقال أنه المبالغ جدول أعمالنا أكثر من المبالغ التي تخصص بالموازنة. نعمل مع الأخوة إن شاء الله النواب الجدد بتفهيمهم هذا الموضوع لكي يكون استحقاقات البصرة تقر من خلال الموازنة، وأأمل كثيرا وسوف أعمل مع الأخوة ممثلي محافظة البصرة بالمجلس النواب القادم بتكامل ما بين الحكومة المحلية وممثلي المحافظة بمجلس النواب لإقرار كل مستحقات البصرة، وخصوصا مستحقات البترودولار التي بالعام الماضي استلمت منها البصرة فقط 700 مليار تقريبا، بينما هي المستحقات الحقيقية تصل إلى أكثر من 3 تريليون حسب القانون، واللي هو يخصص $5 أو 5% لكل برميل ينتج، التي تم الطعن بها من قبل الحكومة الاتحادية بصناديق البترودولار وأضرت البصرة كثيرا.